السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. ومرحبا بكم في قناة السي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة بالمغرب. المهم اليوم اخوتي جايب لكم مجموعة ديال السيارات كما ديما من 3 المليون حتى 6 المليون، سيارات اللي فاخرة، سيارات اللي ديال الدرويش، و يعني سيارات في المستوى خوتي. من ناحية ال design الخارجي او الداخلي، يعني سيارات ديال الوقت وسيارات ديال الخدمة، وتعرفوا الثمن ديالهم في السوق المغربي اخوتي. المهم نتمنى ديروا واحد like وتابوناو في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يبقى يوصلكم جديد. واللي ما تعرفش هذا الشيء انا غادي نخليكم مع واحد الفيديو توضيحي تيشرح كيفاش تابوناو في القناة باش يبقى يوصلك الجديد. باش يمكن لك تشترك في قناة السي ابراهيم ما عليك غير تدخل وتكليكي على فيديو، من بعد غادي يعطيك هاد الفيديو، غادي دير واحد like وتجي لهاد s'abonner، غادي تبرك عليها، تفعل خاصية الجرس بالضغط على الجرس، دير tous باش توصل بأي جديد. وما تنساش تبارطاجي الفيديو في واتساب ولا في فيسبوك ولا فين ما بغيتي. احنا رجعنا لكم خوتي من جديد، نتمنى تكونوا اشتركتوا معنا وفعلتوا خاصية الجرس ودعمتوني بشي like و commentaire يكون زوين. المهم معنا اول سيارة كليون 2 مع عائلة الرونو. المهم الطوموبيل موديل 1999، اقتصادية، دايرة 3 المليون. طوموبيل اقتصادية زوينة نقية من الداخل ومن برا كما تشوفوا اخوتي. طوموبيل مليحة مليحة مليحة، الرويض فيها جداد، كلشي فيه مزيان، يعني طوموبيل ديال الوقت اقتصادية وزعما يعني الله يعمر لها الدار. المهم اخوتي اللي بغى الطوموبيل مرحبا به، ولا اللي بغى شي طوموبيل اخرى مرحبا به. غادي يلقى الرقم ديال السيد اسفل الفيديو، غادي نحط لكم مجموعة من الارقام ديال المهم ديال الناس اللي بغاو يبيعوا السيارات ديالهم، اللي غادي يظهروا معنا في هذا الفيديو، وان شاء الله يكون خير. المهم عندنا السيارة الثانية خوتي اللي غادي نشوفوا دابا، هي سيارة كونغو. طوموبيل اللي مليحة، طوموبيل عائلية، طوموبيل اللي يعني فين ما حطيتيها يعني ما تندمش عليها. موديل 2006، طوموبيل مليحة تبارك الله كما تشوفوا اخوتي، واقفة مزيان. طوموبيل اللي يعني ما عندنا ما نقولوا فيها. ها الطوموبيل دايرة اخوتي، دايرة 6.5 اخوتي، وكاينه المفاهمه ان شاء الله باذن الله. كما تشوفوا اخوتي الطوموبيل لداخل كما دايرة، يعني طوموبيل مليحة ما تندمش عليها. الخدمة la famille، تسافر بها انت وعائلتك، واسعة من الداخل تبارك الله، الله يبارك، يعني طوموبيل ما شاء الله عليها. كما تشوفوا اخوتي كلشي باقي فيها خدام، كلشي باقي فيها ناضي، يعني ركب وزيد. معنا السيارة الثالثة اخوتي اللي هي كونغو، حتى هي D65 كما الاولى، يعني تا الاولى D65. المهم حتى هذه طوموبيل نقية، طوموبيل مهلي فيها السيد مولاها كما تتشوفوا، يعني ولكن ماشي بحال النقاوه اللي شفنا قبيلات، يعني هذه شوية خصها بعض الاصلاحات. هاد السيارة قطعة مولها ب46,000 ريال، اللي بغاها راه يلقى الرقم ديال السيد اسفل الفيديو ولا يتواصل معنا في الواتساب. مهم ومرحبا بها اخوتي. مهم طوموبيل اللي واقفة، طوموبيل اللي مزيانه، لا من الداخل لا من برا، يعني طوموبيل ديال الدرويش. معنا فيات باليو اخوتي، هاد السيارة اللي زوينة، سيارة اقتصادية، سيارة ديال الوقت، يعني السيارة اللي يعني ما تخيلش، يعني ما تتاكل والو، ورقات رخاص، كلشي فيها. هاد السيارة قطع مولاها ب4 المليون، وكاينه المفاهمه ان شاء الله باذن الله. اللي بغاها مرحبا بها خوتي، اتصل بالرقم الداير على الشاشة ولا الرقم اللي غادي تلقاو اسفل الفيديو ديال صاحب السياره، ويكون خير. المهم سيارات Golf 4، يعني السيارة اللي محبوبة الجماهير، يعني اللي تيموت عليها الجميع. هاد السيارة قطع مولاها ب6700. مهم وكاينه المفاهمه، اللي بغاها مرحبا به، راه غادي يلقى الرقم في ال description. الطوموبيل عامرة ما شاء الله، فيها بزاف د les options، الطوموبيل ما شاء الله باقا نقيه. اللي بغاها مرحبا بها خوتي، الطوموبيل مزيانه، الوقفة هي هذيك، كلشي في الطوموبيل مريقل اخوتي. ومعنا خوتي طوموبيل الاقتصاديه، طوموبيل ديال الخدمه، اللي طوموبيل اللي يعني ما عندنا ما نقولوا فيها، طوموبيل ديال وريقه دريويشين، كلشي فيها رخيص، pièces ديالها موجود، دوكر، داسيا دوكر، اللي زعما طوموبيل ديال الدرويش اخوتي، ديال الخدمه، ديال la famille، فين ما حطيتيها موجودة الطوموبيل، فين ما حطيتيها كاينه. هدا طوموبيل داسيا دوكر موديل 2015، دايرة 8 د المليون اخوتي، وكاينه المفاهمه. المهم اللي بغاها يهبط لل description، راه كاينه النمرة ديال السيد، مرحبا به. المهم يتصل به، ولا اللي بغى يعرف شي عليها شي معلومات يتصل بينا اخوتي على الرقم الظاهر على الشاشه، ومرحبا به في اي وقت اخوتي. حنا راه الاشارة ديالكم، حنا في اي وقت يعني راه الاشارة ديالكم اخوتي. وتا الى تعطلنا عليكم شوية راه غير ب les messages ديالكم، يعني راه بزاف ديال les messages تيوصلونا وتنديروا فوق جهتنا باش اننا نجاوبكم كاملين كاملين ان شاء الله اخوتي، ومرحبا بكم. المهم معنا واحد السيارة الفخامه، سيارة يعني زوينه، C5، طوموبيل اللي عندها العشاق ديالها، طوموبيل اللي يعني مزيانه، عندها واحد ال design خارجي رائع بزاف، وحتى الداخل ديالو واحد ال design اللي رائع، طوموبيل ديال الفخامه. مهم طوموبيل اوتوماتيك، موديل 2007، دايرة 7.5، وكاين المفاهمه اخوتي. المهم اللي بغى الطوموبيل مرحبا به، راني غادي نخلي لكم الرقم ديال السيد في اسفل الفيديو في ال description، ومرحبا به اخوتي في اي وقت، حنا راه الاشارة ديالكم كما ديما. المهم اخوتي نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحلقه. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، يعني عرضنا الطوموبيلات ديال السيمانة كاملة درناهم في فيديو واحد. اللي بغى شي سيارة مرحبا به، راه غادي يلقى الرقم ديال صاحب السيارة في ال description، مرحبا به اخوتي. المهم وحتى اللي بغى يدير شي اعلان على القناة ديالنا، قناة اللي مختصة غير بالسيارات، بيع وشراء السيارات في المغرب، القناة اللي يعني مختصة غير في هذا المجال، مرحبا به يتواصل معنا على الرقم الظاهر على الشاشة وعلى الواتساب، وان شاء الله يكون خير. واللي مكتبه له في رزقو شي حاجة راه يديها اخوتي. المهم وترقبوا ان شاء الله فيديو غدا ان شاء الله باذن الله، سيارة جديدة ان شاء الله باذن الله. كونوا في الموعد ان شاء الله، واللي ما مابونيش يتابونا معنا، يشارك معنا في القناة ويفعل خاصية الجرس ويدير tous او الكل باش يبقى يوصلوا الجديد ديال القناة سي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة اخوتي. المهم هذا ما كان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. دمتم بخير، الى اللقاء.